الاقتطاعات اللي كديروا لينا، الاموال الطائلة تمشيو تخسروا في التفاهة وفي قلة الحياة. راه حنا كندرسوا، على ما كندرسوش، لان هذيك شركات كتبيع المنتوج الاذاعة والتلفزه المغربية لزنقه البريعي، لواحد زنقه البريعي. راه شركات هذيك، راه ماشي هما الاذاعة اللي كتصور ولا هذا، كتشري المنتوج اللي خليتوه فينا في الافلام المترجمة ديال دوك اليساريين ودوك المشاعيين الاتراك، هذا مع هادي وهذا والولاد، تزيد تكملوا لينا بهذا الشيء ديالنا الداخلي. راه الناس ولاو كيدموكم في الخارج، راه الناس ولاو كيتسبوا بسببكم في الخارج بهاد المنتوجات اللي ولاو كتاخذوا من هاد الشركات اللي ما كتحشمش. ولذلك حنا ندم كل الدم، وحنا كندرسوا هاد المسائل هادي، شوفوا واش كاين تغيير ولا ما كاينش. الا كان تغيير حنا ما كنقلبوا على الناس تائبين، ما كنقلبوش على، كنقلبوا على الناس يتوبوا، وكنقلبوا على الناس اللي كياخذوا اليسار وكيخالفوا حتى التوجهات الملكية وكيخالفوا القيم والحياة والحشمه ديال المغاربة. فين بغيتو توصلوا بهذا المجتمع المغربي من هنا 2000 من هنا 2000 سميتو من هنا 2040 كي غيكون هذا المجتمع؟ وانتم حنا كنشوفوا ولاو كيدفعوا هاد الناس نحو الانحلال الخلقي والانحلال والحركات راه ما كنشوفوش هادشي مع ولادنا، غير تهناو. راه حنا سامحين لكم في سميتو في الاخر في الاقتطاعات اللي كديروا لينا، الاموال الطائلة تمشيو تخسروا في التفاهة وفي قلة الحياة.